مساء الخير عملائنا الكرام، مساء الخير على احلى مشاهدين مشتركين في قناة عالم الاجهزة الكهربائية. والنهاردة رجعنا لكم في فيديو جديد، والفيديو بتاع النهاردة معانا مبرد مية، مبرد صحراوي. في مشكلة العميل جايبه، بيقول ان هو صوته عالي ومش بيبرد، مش بيرفع المية، بيطلع ريحة. بعض احيانا ساعات يرفع المية بينقط مية خارج الفلاتر بتاعته من الخارج على الارض. فالفيديو ده هنعلمكم ازاي تصينوا او تصلحوا المبرد المية ده، وازاي تعملوا له الصيانة الدورية بتاعته علشان خاطر وقاية من الاعطال. وكمان الفيديو اللي فات اللي انا كنت منزله على القناة جات لي تعليقات كتير، ازاي انضف الطرمبة، ايه مشاكل تنقيط المية، ليه المبرد مش بيبرد، ليه الفلاتر اللي في الخلف دي بتنقط مية في الخارج. فكله ده هنحله او هنصلحه او هنتعلمه في الفيديو بتاع النهاردة. بس خلينا نشكر كل الناس اللي بتدعمنا في القناة باشتراك او تعليق او لايك، وبقول للناس اللي لسه اول مرة تشوف فيديو النهاردة انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد من فيديوهاتنا وريفيوهاتنا. طيب بالنسبة للمبرد ده فريش يا جماعة، ولكن اي نوع مبرد بالمية هتتعامل معاه نفس الطريقة او نفس الشرح اللي احنا هنشرحه. اول حاجة بنفك المسامير اللي في الظهر بتاعت الفلتر دوت، احنا فكينها ومجهزينها علشان ما نطولش عليكم. بيكونوا 6 مسامير. احنا مشغلين المبرد دلوقتي، ولكن هنا مفيش مية على الفلتر اللي هو في الخلف، او بينزل في جنب وجنب لا، او في الوسط لا، وبالتالي بيطلع رذاذ مية من الخارج. طيب هنعمل ايه؟ هنفك احنا الظهر ده وهنشيل الفلتر ده بتاعنا. تمام. بعد ما نفك المسامير كلها بنخلع الفلتر بالشكل ده. احنا مشغلين المبرد، فحضرتك وانت شغال لازم تفصله عشان ما فيش حاجة تخبط في المروحة او تبوظ معاك المبرد. شايفين احنا هنا المية شغالة من فوق، ولكن مش شغالة كلها، الرشاشات كلها مش شغالة. شغال تقريبا الرشاش اليمين والشمال بس، ولكن اللي في الوسط هنا مفيش مية. فدي مشكلة العميل بيعاني منها. وفي الجنب برضو فلاتر الجنب عندي هنا بيرش من اليمين والشمال، ولكن في الوسط مفيش. طيب احنا زي ما انتوا شايفين المبرد طبعا ده وسخ جدا، مش نظيف، صاحبه مش بينضفه. فاحنا يا جماعة الصيانة اللي احنا هنعملها دلوقتي سهلة جدا وتقدر تعملها. يا ريت ان انتوا تنضفوا الفلتر ده كل شهر، او المبرد ده كل شهر هنعمل له نظافة بالطريقة اللي احنا هنعملها. سهلة جدا، هتخلي عمر افتراض المبرد عندك كويس. طرمبة المية، رفع المية، التبريد هتشتغل معاك كويسة جدا، مش هتلاقيه يعمل ريحة عندك في المكان، لان كمان المبرد ده لو مش نظيف هتلاقيه بيعمل ريحة زفرة او ريحة مش كويسة، ريحة رطوبة، ريحة بكتيريا، حاجات كل ده من قلة النظافة. طيب احنا بنفك العلبة ديت وبنطلع دي الطرمبة يا جماعة، او اسمها مضخة على حسب مكانك او بتسميها ايه. دي طرمبة رفع المية في المبرد، اللي هي بترفع المية بتوزعه على الفلاتر علشان خاطر المبرد يطلع مية او يطلع هواء ساقع. عندنا ممكن في طريقتين انضف بحاجة بالشكل ده. زي ما انتوا شايفين الفتحة بتاعت دخلة الطرمبة مسددة كلها، وسخة جامد، وممكن انضفه بقطر او بسكينة. بص الطرمبة دي في ناحية واحدة اللي هتلاقيها مفتوحة، ولكن ال4 جناب او ال3 جناب التانيين متقفلين. تمام. وفي طريقة تالتة، بفك الوش بتاعي اللي هو الشبكة البلاستيك ده عشان اوصل للطرمبة نفسها او للريشة بتاعت الطرمبة نفسها. بتبقى راكبة كده، معلش عشان انا بصور وانا شغال، يعني مش حاطط الموبايل على حامل، انا ماسكه بايديا عشان الكاميرا تكون قريبة والناس تشوف. بيكون راكب بالشكل ده. بخلعه، هو بيكون كليبسات من غير مسامير، بخلعه بالطريقة دي. شايفين الوساخة قد ايه على الطرمبة؟ حتى المية اللي بتطلع من الحوض بتطلع وسخة، بتعمل ريحة. تمام. فلازم انضف بسلكة، سلكة مواعين او فرشة سنان، المهم بأي طريقة حابب. بنضف الطرمبة كلها بالشكل ده. طبعا انتوا ممكن تنضفوها اكتر من كده، علشان بس انا زي ما اتفقت معاكم ماسك الموبايل بصور، بس نضفناها كويس. وبنضف برضو الشبكة البلاستيك اللي قدام الريشة المروحة. وكمان ده لو حد عنده المبرد مش بيطلع مية نهائي، يعني مجرد ما بيشغل مفتاح التبريد ومفيش مية طالعة نهائي، هينضف الطرمبة ده هيلاقيها اشتغلت معاه.
تمام. ما اشتغلتش معاه بتتغير، بتفكها، بتقص طرفين السلك بتاعها وبتشتريها وبتركبها، مش هتحتاج فن صيانه بعد الفيديو دوت بتاع النهارده. تمام. احنا نضفنا الطرمبه وركبناها. طيب هنشوف برضو الرشاشات علشان خاطر ان الطرمبه بترفع الميه، ولكن مفيش ميه بتنزل في الجناب كلها، بتنزل في جنب يمين وشمال وفي الوسط لا. اهو الرشاشات فوق يا جماعه، عشان انا جالي سؤال برضو على الفيديو اللي فات ازاي انضف الرشاش. بصوا يا جماعه، الرشاش ده فوق اللي راكب فيه الخراطيم دي موصل للرشاشين، بيكون ليه 4 مسامير من فوق بالشكل ده. بفك المسامير بتاعته تمام واخلعه. ادي مسمار هنا، مسمارين في كل جنب، هفكه بالشكل ده. انا مش مسرع الفيديو يا جماعه، بس مختصره على اساس الناس كلها تستفيد، واللي هيكون عنده مبرد وهيفكه ومش فن صيانه هيعرف يفكه ويعمله، ويكون سهل بالنسبه له ان هو يصلحه ويقفله تاني. تمام. انا فكيت مسمارين، بقى مسمارين برضو من الداخل، اخلي بالي ما شدش وانا ما فككش المسامير اللي من الداخل دي يا جماعه. هنفك المسامير برضو يا جماعه. ادعمونا باللايكات، الاشتراك اللي ما اشتركش في القناه، واللي محتاج يسال على اي حاجه بالنسبه للريفيوهات او الصيانات يسيب لي تعليق تحت وانا برد على كل الناس. تمام. اللي حابب يتواصل معايا مباشره تحت امركم يا جماعه. بفك المسمارين التانيين بالشكل ده. ده الصيانة دي زي ما اتفقت في بداية الفيديو مهم اعملها كل شهر، مش هياخد من وقتك 5 دقايق، ولكن المبرد عندك هيكون نظيف جدا، هيكون سهل جدا، هيكون كويس. ده الرشاش شايفين بينزل منه مية، في هنا طبة من فوق في الرشاش ده، افتحها اللي هي الطبة دي، هفتحها. دي في الغالب 90% من مشاكل المية اللي بتنزل برا المبرد والمية الضعيفة وكله بيكون من هنا، بيكون تحت العلبة دي فيه رواسب، وهنفتح وهنشوف. اهو شايفين في رواسب شعر وحاجات كده وسخ، وهتلاقي بعض احيانا في املاح من المية وقلة نظافة الحوض تحت عشان الحوض بتاع المبرد وسخ. وكمان الفلاتر مع الوقت بتدوب، بتنزل حاجات كده وسخ او املاح، فبالتالي بتطلع الحاجات دي الطرمبه بتشفطها وبتطلعها فوق، فلازم انضف بالشكل ده. تمام. انا نضفت كده اي كلام على السريع علشان ما اطولش عليكم. تمام. ولكن انتوا هيكون في البيت سهل كده بشويه بريل كده وفرشة سنان هتلاقي الدنيا معاك بقت زي الفل. وبقفل تاني بالشكل ده. لازم الغطا ده اقفله يا جماعة، لان لو ما قفلتش الغطا ده مش هتلاقي المية طالعة عندك مظبوطة. تمام. وانضفه برضو، اي حاجة تقابلني في المبرد يا جماعة نضف بالشكل ده. ابدأ اقفلها تاني، احطها مكانها، اربط ال4 مسامير بتاعتي. مش هتحتاج غير مفك صليبة في المبرد ده علشان خاطر تصلحه، ومش هتحتاج فن صيانة بعد الفيديو ده. تمام. انا هثبت وهربط. تمام. انا ربطت مساميري بالشكل ده، ونفس الوضع الفلترين او الرشاشين اللي على الفرات اللي على الجنب، بس احنا هنجرب ونشغل. شايفين بعد نظافة الطرمبة وفوق ما غيرناش حاجة اهو. شايفين الرشاشات شغالة كلها، اللي في الوسط واللي جناب. لو ترجعوا في اول الفيديو كنتوا هتلاقي رشاش واحد على اليمين وعلى الشمال، واللي في الوسط مش شغال. شايفين رغم ان انا برضو لسه ما نضفتش الحوض تحت. تمام. مجرد ما نضفت الرشاشات والطرمبة شايفين قوة المية، ولكن شايفين عشان الرشاش الجانبي ما نضفتوش لسه في مشكلة اهوت. هفك ده من فوق وهنضفه. برضو بيكون ليه مسمارين او 4، بيكون ليه 4 برضو. بفك ال4 مسامير والرشاش ده برضو من فوق. حتى نلاحظ الخراطيم بتاعة الرشاشات اللي بيمشي فيها المية وسخة برضو، دي مش مشكلة، ما فكهاش ولا نضفها علشان ما تعملكش مشكلة فيما بعد، مش لان قطر الخرطوم واسع، بس الرشاش من فوق بيكون هو اللي فيه مشكلة. الرواسب بتعدي في الخرطوم عادي، مفيش اي مشاكل. تمام. انا فتحت اهو. شايفين الوسخ يا جماعة؟
لازم مبرد الهواء يا جماعة نضفه، اعمل له صيانات دورية زي التكييف العادي، بل بالعكس ده بيحتاج كل شهر ان انت تفكه تنضفه، علشان خاطر الريحة، علشان خاطر البكتيريا، علشان خاطر الفلاتر، علشان خاطر العطال. نضفته واقفل برضو وهقفل. طيب انا مش هفك اللي هو اللي على الجنب اليمين، انا فكيت اللي في النص والشمال علشان خاطر ما اطولش عليكم على الفيديو. اللي في الجنب اليمين برضو هتعملوا نفس الفكرة، يعني نفس الفكرة بالظبط، مفيش اختلاف. واربط تاني واشغل المبرد بتاعي واشوف ايه الدنيا. هتلاقوا المبرد بقى نضيف، هتلاقوه بقى ريحته حلوة، هتلاقوا الهواء اللي طالع منه نقي، هتلاقوا الرشاشات اشتغلت، ترمبة رفع المية لو فيها صوت، فيها زنة، فيها اي مشكلة هتظبط معاك. وبكده احنا نكون حلينا كل مشاكل مبرد الهواء. كمان اللي ما عندوش مشكلة يعمل الصيانة دي، الوقاية بتاعة المبرد بالشكل دوت. انا عندي كده قفلت، اقفل الظهر واقفل المسامير. وكده بشكر كل الناس اللي كملت معانا الفيديو، واللي استفاد حاجة يا جماعة يحط لنا لايك، يشترك في القناة، اللي محتاج اي حاجة يسيب لي تعليق تحت وانا تحت امركم. ويلا سلام على احلى مشاهدين مشتركين في قناة عالم الاجهزة الكهربائية.